السلام عليكم groupe ايفيلور. انا جبت لكم هاد la gamme اللي هي خاصة بشامبوان، فيها شامبوان de la kératine، فيها الماسك ديال la kératine، فيها le sérum ديال la kératine، فيها هاد biphase اللي فيه la kératine et protéines الحليب. Alors نهضر لكم على هاد المجموعه. هاد المجموعة ديال la kératine خاصة للناس اللي عندهم الشعر ديما طالع للسما، يعني fourchu، طاير، ما كيتجمعش، ما كيتمشطش، كيبقى ديما مشنتف، ماشي ما عطيش واحد la couleur طبيعية كتبين على الحيوية ديال الشعر. ديال الناس اللي محروق لهم الشعر بكثرة الشيشوارات، او الناس اللي كيديروا الصباغات متداوله وكي تتحرق لهم الزغبه وكتولي بخطرات الاستيك، يعني صافي ما بقاش عندها واحد النظرة زوينة وما بقاش كتنبت، يعني ما بقاش كتعطي كتبين القوة ديالها، يعني سهلة بالتكسر وسهلة باش تحيد من بلاصة. هاد الكيراتين هو كيراتين نباتي وكيعوض لنا ال kératine les biologiques اللي عطينا الله. كتعرفوا ان كنتزادوا بمادة la kératine، ومع كثرة الصبغات وكثرة الشامبوانات الغير طبيعية ومع الشمس او لا اي مواد اللي فيها المواد الكيميائية، كتهرس لينا او كتقتل لينا ديك مادة la kératine، بحيث ان الشعر ما كيبقاش رطب، ما كيبقاش في واحد النعومه، ما كتبقاش في واحد الحيوية، وتولي مشنتف وشوية حتى اللون ديالو تيولي شوية بحال موسخ، ما كيعطيش حتى شي نضاره. Alors هاد الشامبوان كيف كتشوفوا تبارك الله الحجم كبير، فيه 600 ml، 600 ml، يعني انسان راه ما يغسل الشهر كامل تبارك الله. يمكن تستعملوا العائلة كامله، الناس كاع الا عنده العائلة وباغي يسري، يعني كلشي يستعملو. وخاتر، يعني شوية منه كيعطي واحد الرغوه وكيعطي واحد النظافه. هذا كنغسلو به فروه الراس كنغسلو به باش كيعطينا واحد اللمعان، واحد المرونة على الشعر. من بعد شامبوان ضروري من استعمال masque. masque بحال كيعاود اعاده الحيوية للشعر، وخصوصا الناس اللي عندهم الشعر ناشف وما رطبش، ما كيصعب عليه التمشيط، يعني هذا كيخلي المشطات شي مسرحه وناعمه. ونقول لكم واحد المعلومه، ان الناس اللي كيستعملوا شامبوان حاولوا ما تستعملوش المشط مع باش تنزلوا le shampoing. لان علاش؟ لان le shampoing كيعمل على فتح المسام باش كتنظف من الاعماق. donc ملي كديروا المشط وتكون مشط رقيق، راه كيعاود تيجر لينا هذيك الشعرة او الزغبه تاع الشعر من الجذر ديالها، donc كنضيعوا الشعر بزاف بطريقة غير طبيعيه. donc حاولوا يعني تمشطوه بالاصابع ديالكم وتحيدوا le shampoing. ما يمكنكم تستعملوا المشط حتى كتستعملوا le masque. هذا الماسك كيخلي الشعر رطب وناعم وكتعاود تسد المسام ديالها مع الماء. ملي كنغسلو بالماء راه كتجمع داك المسام. donc هذا كنديروه غير في فروات في الشعر، حاول ما ديروش في فروه الراس، يعني في الجلده، ديروه غير في الشعر باش كيولي ناعم وكيسهل علينا التسريح. كاين هذا c'est un sérum. هذا سيروم الناس اللي عزيز عليهم يدهنوا شعرهم، يتبقى عندهم واحد la brillance، يبقى شعرهم رطب وعاطي واحد اللمعان. كيدار خصوصا الناس اللي كيديروا brushing، هذا كيستعمل avant le brushing، يعني من بعد كتغسلي شامبوان والماسك في الحمام، ملي كتخرج كتستعملوا هذا le sérum. كنديروا واحد goutte ولا جوج، كنديروها في يدينا وكن نديروها على الشعر كامل، يعني surtout les pointes لتحت اللي تيكونوا ناشفين، تيكونوا مقصفين، تيكونوا شوية مهرسين. كندير شي شويه، واحد نقيطه ديال ولا جوج نقيطات ديال السيروم، وكيعطي واحد اللمعان وكتسهل تسريح التمشيط ديال brushing، وكيعطي بعد واحد اللمعان، واحد la brillance غزاله غزاله بزاف، وفيه حتى الريحة طيبة زوينه. عندنا هذا الجديد اللي عندنا، كي كتشوفوه هو فيه كيبان لكم فيه جوج الالوان. علاش؟ لان هذا من التحت هذا مادة la kératine النباتيه، هو زيت la kératine. ما هو فوق هو بروتين الحليب. هذا فيه بروتين الحليب وفيه الكيراتين، يعني تغذية بالنسبة لبروتين الحليب ونعومه بالنسبة لهاد مادة زيتيه ديال الكيراتين. وعلاش هو سموه biphase؟ biphase لانه مزدوج التركيبه، بروتين الحليب هو شوية مائي وزيت والكيراتين هو ما هو زيتي. كتعرفوا ان التركيبة ديال le corps ديالنا ولا ديال الجسد كامل اللي خلقنا به الله فيه deux ingrédients، يعني جوج مواد، وهو ما هو الماء والزيت، يعني ما gras و. و l'humidité. Bon, donc باش يكون نعطيو واحد التغذية متكاملة باش نكونوا نعوضوا داكشي اللي ضاع علينا ونعطيو واحد الطبيعة naturelle، ضروري من مزج هاد les deux ingrédients باش كيعطينا واحد التركيبة طبيعية بالنسبة للشعر، يعني تغذية بالبروتين الحليب ونفس الوقت نعومة ولمعان بالنسبة la kératine. ولكن طريقه الاستعمال وضروري من مزج هاد les deux ingrédients بهذه الطريقه، يعني ضروري تولي homogène، يعني خلط باش تستافدوا من المواد كلها. Voilà، بحال هكا بهذه الطريقه. هانتي دابا ولا عندو لون واحد. Alors هاد دابا غنمكن لكم طريقه الاستعمال، كتحيدوا هذا وكديروا رشاشه كتبقاو ترشوا على فروه الراس كامله. هذا ضروري من فروه الراس لانه هو تغذية بالنسبة للشعر. هذا biphase هو تيغذي من الاعماق، يعني كيعوضنا على الكيراتين ونفس الوقت تيغذي الشعر، كيخليه قوي، تيخليه شديد ولمعان. Donc ضروري من مزج les deux ingrédients. عاد يمكن لك ترشي على فروه الراس، عاد باش على les pointes، يعني من جذور الى الاطراف. كترشوا، كتديروا واحد المساج دائري وكتحاولوا يعني تكون هذا المنتوج داير على الشعر كامل قبل ال brushing. حتى هو كيتستعمل بدون rinçage، يعني بلا شطف ولا الغسل، كتستعمل ما بعد الغسل. هذا le masque يمكن لك تستعملو، الا استعملتو غتستعملوه ما تفوتوش 15 او لا 20 دقيقة في الحمام. هادو بزوج هما كيستعملوا ما بعد الحمام. هذا عندك le choix، اما يمكن تستعمليه سواء هذا بوحدو او لا هذا. ولكن اللي عنده شعره من غير انه مقصف وانه ناشف وكيطاير، ولكن كيحس ان الجلدة رطبه وانه عنده الشعر رقيق وكيتهرس وكيتجر من جدر، من الاحسن تستعمل هاد biphase. وهاد biphase ممكن تستعملو اي واحد، ماشي بالضروري تستعمل هاد la gamme ديال shampoing kératine، اي شامبوان يمكن تستعملي بها لان هذا تغذية وصحة للشعر. Donc هذه هي la gamme بالنسبة للشعر les fourchus، لي طاير، اللي تيكون surtout اللي عندهم الوليدات كيتكركب لهم الشعر ومشنتف وما كيبغيش ينزل. هذه ديال la kératine، ولكن ماشي kératine chimique، هي كيراتين نباتي. وبصحه والراحه.